يا صباح الورد على عيونكم الحلوين، اتمنى تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا الفيديو بتاعي النهارده. احنا النهارده هنعمل فيديو جديد، هو عن طريقه شوي الريش جوه الفرن مش في الشوايه. ده هينفع للناس اللي ما عندهاش مساحات كبيره عشان تشوي، او مساحات مفتوحه، او الناس اللي ما بتحبش تقف تشوي على الفحم، لان ساعات بيبقى متعب ومرهق يعني. فالفرن انضف واسهل واسرع. يلا ندخل على الفيديو بتاعنا، بس في البداية ما تنسيش الاشتراك في القناة واللايك الحلو بتاعك والكومنت الحلو اللي هيدعمني عشان اكمل معاكي بإذن الله. وبصوا بقى شكل الريش عامل ازاي، تحفة. عايزة اقولكم انها كانت سخنة جدا مش قادرة امسكها. يلا ندخل على المقادير ونشوف هنجهز ايه. دي 2 كيلو ريش ضاني، طبعا الجزار مقطعها لي ومظبطها لي. آه يعني زي ما انتوا شايفين كده فيها شوية دهون كده انا شلتها، وفي شوية دهون تانية سبتها علشان تعمل طعم في الاكل يعني. نجهز بقى الكمية بتاعتنا اللي هنستعملها. احنا يعني هنا حوالي كيلو بصل، احنا عصرناه جامد او يعني فرمناه جامد في الكبة وصفيناه. ودي طماطمتين، 2 طماطم وعليهم معلقة صلصة، برضو نفس الكلام صفيناها وعصرناها. هنحط بقى البصل على الطماطم على البهارات بتاعتنا. البهارات بتاعتنا مش كتير، انا بحبش بهارات كتير في الشوي، هو فلفل اسود وملح و7 بهارات. لو عندك جوزة الطيب برضو ممكن تحطيها، مفيش مشكلة، بس ما تكتريش عشان يبقى طعم اللحمة باين، ما تبقاش طعم البهارات اكتر وتضيع طعم الشوي. هو ميزة الشوي ان اللحمة فيه تبقى باينة. وديت كوباية خل او فنجان خل، تمام، فنجان صغير. ده بيخلي اللحمة تطرى معاكي وما تبقاش ناشفة. وديت ليمونتين كده، عصير ليمونتين كبار كده حلوين. كده تقريبا احنا خلصنا الخلطة بتاعتنا، بس هنزود عليها حاجة بسيطة. بعد ما تخلصي كل حاجتك ديت قلبيها كويس مع بعض. آه، اهم بقى مكونين اللي هيظبطولك الدنيا خالص هنحطهم دلوقتي، هي الصويا صوص. معلقة صويا صوص، ماشي، او بما يعادل معلقة. مش هتبان في الطعم عشان الناس اللي بتخاف من طعمها، يعني هي مش هتبان خالص، بس هتديكي لون حلو كده وهتديكي تست خفيف كده، هيبقى حلو قوي. ومعلقة عسل. العسل ده بقى بيخلي اللحمة لونها يعني يتحمر، يبقى محمر شوية كده، لون الشوي بتاعها. بس دي كده كل مكوناتنا، هنقلبهم كويس جدا وندوب العسل والصويا صوص مع البهارات والبصل والطماطم اللي احنا حاطينهم. احنا مش عايزين اكتر من كده، زي ما قلت لكم مش عايزين نغير طعم اللحمة. كده خلاص احنا عملنا الخليط بتاعنا. نجيب بقى الريش بتاعتنا ونحط عليها الخليط ده، هنحط كله عليها. بصوا في حاجة، يعني هو احسن حاجة ان احنا نخلي الخليط ده او التتبيلة ديت منقوعة فيها الريش يوم كامل اقل حاجة. يعني لو عملتيها قبلها ب24 ساعة هتبقى تحفة جدا، بس لو هتعمليها مثلا وتسيبيها ساعتين 3، فيبقي زودي الملح شوية عشان تلحق تتملح بس معاكي. غير كده تحطي نسب الملح بتاعك، يعني هي معلقة ملح، معلقة فلفل اسود، معلقة بهارات مشكلة ديت. لو هتسيبيها 24 ساعة، انما لو اكتر فحطي معلقة ونص، عشان لو هتسيبيها اقل سوري حطي معلقة ونص عشان الملح يلحق يدخل في اللحمة يعني ويبان الطعم بتاعه. انا سبتها في التلاجة 24 ساعة، هحطها دلوقتي وارجعها لكم تاني اوريكم شكلها بعد ما طلعت من التلاجة. قبل بقى ما اجيبها لكم من التلاجة، في صوص كده بسيط احنا عملناه، الصوص دوت لدهن اللحمة. هفهمكم برضو في الوصفة احنا بندهنها امتى وازاي. الصوص ده عبارة عن معلقتين كاتشب، ونص معلقة ملح، ونص معلقة فلفل اسود، تمام كده، وربع فنجان زيت. ربع فنجان زيت او نص فنجان زيت، مش هتفرق يعني. ومعلقتين عسل، ومعلقتين صويا صوص. معلقتين عسل ابيض يا جماعه، احنا بنستعمل العسل الابيض مش الاسود. معلقتين عسل كبار، دي اول معلقه، ودي تاني معلقه. طبعا حطي بقى وقلبي عشان العسل ده يلحق يفك شويه لانه بيبقى تقيل حبه. وبعد كده هتحطي معلقتين الصويا صوص. لو جبتي دي صويا صوص خفيفه، لو جبتي صويا صوص تقيله يبقى هي معلقه واحده كفايه عشان طعمها ما يبانش قوي.
الخلطة دي بقى بندهنها على وش الريش وهي في الفرن، يعني احنا بنحطها نص ساعة كده في الفرن، وبعد كده بنطلعها ندهنها بالخلطة دي، تقوم شكلها يبقى محمر، هتشوفوها في التسوية بيبقى لونها حلو قوي، ما بتتحرقش ولا حاجة، ما بنشغلش عليها كمان الشواية، متحتاجيش فيها شواية خالص. كده احنا عملنا الخليط وهنركنه على جنب، ونروح بقى نطلع اللحمة بتاعتنا بعد ما حطيناها 24 ساعة في التلاجة. بصوا دي اللحمة اهي بعد يوم كامل في التلاجة، احنا كده بقينا تاني يوم حتى هتلاقوا لون اللحمة غمق شوية من الخلطة. تمام كده، كده لحمتنا خلاص، تتبيلتنا تمام. نجهز بقى الحاجة اللي هنحط فيها ال- ال- اللحمة بتاعتنا، يعني أي صينية يكون ليها شبكة زي كده، ديت صينية إيكيا. الصينية دي حلوة قوي على فكرة، هتنفعكم في كل حاجة، يعني أنا بنصح أي حد ما عندوش الصينية دي يجيبها، هي ممكن تبقى شوية غالية في مصر بس هي بجد مفيدة وبتستعمليها في كل حاجة تتخيليها يعني. احنا هنبدأ نرص عليها ال الريش بتاعتنا. بصوا انتوا لو ما عندكوش الصينية دي مفيش حاجة هتوقفنا، احنا هنعمل ايه بقى؟ هنجيب فويل ونلفه على الصينية كويس قوي ونقفله جامد. تمام كده، ولا هتحطي مية ولا حاجة في الصينية، انتي بتجيبي فويل بس كده، وبعد كده بالسكينة بتخرمي الفويل على قد ما تقدري في الصينية، بتخرميه خرام متباعدة كده وترصي عليه. تمام، بس ما تحطيش طبقة فويل واحدة، حطي طبقتين تلاتة بس يعني. ده البديل لصينية ايكيا او لصينية بشبكة. بعد ما بخلص رص الحاجة بجيب ورقة زبدة احطها عشان هقفل عليها بعد كده بفويل. تمام زي ما انتوا شايفين كده، هحطها في الفرن على اعلى درجة حرارة عندك في الفرن ايا كانت نص ساعة، وهتطلعيها دي كده طلعت بعد نص ساعة جوه الفرن. طبعا انا لفيتها بفويل وكل حاجة تمام بس ما جبتش تصويرة الفويل. انا كده خلاص طلعتها، هي استوت على فكرة، بس احنا عايزين نعمل نحط عليها الخليط بتاع الدهن اللي قلت لكم عليه علشان لونها يبقى حلو، يبقى شكلها مشوي كده، شكلها لازم تكون مسلوقة. احنا هنجيب الخليط وهنجيب فرشة او اي حاجة عندك متوفرة سهلة تدهني بيها، وتبدأي تدهني كل الريش الموجودة على قد ما تقدري. تمام زي ما انتوا شايفين كده، انا دهنتها كذا طبقة يعني كذا مرة، ممكن تدهنيها مرة اتنين تلاتة وتدخليها، تدهني وتدخلي وتطلعي من الفرن كذا مرة براحتك. دي كده أول مرة ليا أدهن فيها. أنا هدهن الخليط كله زي ما انتوا شايفين كده، وبعد كده هدخله في الفرن، ولا هفتح شواية ولا هحط فويل ولا أي حاجة، هتدخليه زي ما هو كده. هتسيبيه مفيش 7 دقايق يعني مش حاجة، أو 5 دقايق مش أكتر من كده، بس بعد ما تكوني دهنتي كل الخليط لكل الريش مظبوط، تكوني دهنتيه حلو قوي. عارفة الفيديو طول قوي في حتة الدهن دي ليه؟ كان المفروض اسرعه لكم شوية عشان ما اضايقكوش. كده تقريبا احنا دهناها كلها، يلا ندخلها الفرن ال10 دقايق او ال5 دقايق اللي بقول لكم عليهم. شايفين بصوا لونها عمل ازاي؟ اول ما تلاقوا اللون بالشكل ده طلعوها من الفرن. دي كده الطبقة الاولانية. طبعا احنا هنحتاج نقلب الريش على الناحية التانية، انا هوريكم الفرق بين الناحيتين، الناحية دي لسه بيضة، الناحية التانية محمرة، شايفين الفرق؟ هوريها لكم برضو في ريشة تانية عشان تاخدوا بالكم. دي الناحية اللي اتحمرت محمرة ازاي او اللي اتدهنت، ودي الناحية اللي لسه ما اتدهنتش. هنقلب بقى كل الريش وندهنها تاني بنفس الخليط. انتي بقى ممكن تعملي الحركة دي مرة واتنين وتلاتة رايح جاي براحتك، يعني انا عملتها تقريبا هما المرتين دولت، ومرة أخيرة يعني دهنتها مرتين، ومرة واحدة كده في الآخر بس بعد ما طلعت من الفرن. كده خلاص أنا قلبت كل الريش وهدهنها تاني على الناحية التانية بنفس الخليط بتاعنا. الخليط ده لا بيغير الطعم ولا اي حاجة، هو بس بيديك اللون دوت، ما بيبقاش طعمها وحش ولا حاجة. احنا لحد دلوقتي ما استعملناش الشواية، خليكم فاكرين احنا ما حطيناش اي حاجة تحت الشواية، احنا كله من الفرن تحت. لو انتي حابة تشغلي الشواية ما فيش مشكلة، بس بسرعة عشان ما تلسعلكيش الحاجة ولونها يسود، احنا عايزين لونها محمر كده، مش عايزينها تنشف مننا. كده تقريبا احنا دهنا الوش التاني خلاص، وهندخله الفرن دلوقتي، نرجع نطلعه تاني ونشوف بقى عامل ازاي. كده احنا طلعناها، كده الريش بتاعتنا خلاص.
شايفين بقى بعد ما طلعت أنا اديتها دهنة خفيفة خالص كده في الآخر بس عشان تلمع كده مع الريش، بس هي مكانتش محتاجاها أصلا. بصوا الريش سخنة جدا، أنا مش قادرة أمسكها ومش عارفة يعني أقطعها من سخونيتها، بس حاولت على قد ما قدرت عشان أوريها لكم يعني إن هي مستوية كويس قوي، بس كانت سخنة خالص. بس عايزة أقول لكم إن هي طعمها روعة. انتي لو حابة بقى تحطي ريحة الفحم في الآخر ممكن فحماية مولعة وتحطيها بس في الصينية على الدهون اللي نازلة منها تحت دي، هتبقى حلوة جدا. لو انتي حابة وتقفلي عليها، لو مش حابة ملهاش لازمة الحركة دي، هي طعمها كده حلو وشكلها حلو. احنا بقى نحطها في طبق التقديم وناكلها بالهنا والشفا علينا وعليكم يا رب. يا رب لو الوصفة عجبتكم ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك الحلو بتاعكم والكومنت الحلو اللي هيدعمني عشان أكمل معاكم بإذن الله. واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، وما تنسونيش من صالح دعواتكم. سلام، توحشوني، باي باي.